ان العادة السرية فيها سعادة. كم واحد بدأ في العادة السرية وبعد كده يقول لك انا ما بنامش غير لما بقع في العادة السيئة، ولكن مش عشان اللذة، عشان اتهد وانام. يا ضعيف، تعمل العادة السرية وهو شايفك. كم واحد اللي كان شاب متهيأله او متخيل ان الزنا ده فيه لذة او فيه، كم واحد وقع في الزنا. انا شفت ناس وقعت في الزنا والله العظيم، والله عايزين ينتحروا. والله شباب يقول لك انا ما عادش في لذة في حياتي، انا ربنا سلب مني اللذة، انا ما عدتش حاسس بمتعة اي شيء. بيتمتع متجوز عرفي ويقول لك ما فيش اي متعة في الحياة، انا حاسس ان انا محطم، انا كل حاجة عندي اتحرقت، انا عايز انتحر. السبيل إلى محو الشهوات بأمرين: بالخوف من عقابه أو بالشوق إلى لقائه. بالخوف من عقابه أو بالشوق. الله عز وجل يجعل مناديا ينادي عليك: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر. هو شافك، كان معاك، مش بقى لما تقف قدامه يقول لك عبدي لما، تقول له ايه؟ تقول له ايه؟ تقول له ايه؟ طيب يقول لك ده وانت بتعصيني انت في قبضتي وتتصرف بحولي وقوتي، تحاربني بنعمي وتبارزني بكرمي وتعصيني بتمكيني. بالله عليك تقول له ايه ساعتها؟ مش حاجة تكسف، مش حاجة تخوف. حبيبي والله الذي لا إله غيره، لو تبت فأنت حبيب الرحمن. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين سبحانه وتعالى. عليك بالصحبة. الصحبة أسرع وسيلة لجمع شمل القلب. وإذا بالبنت تقول، وإذا بها تقول: يا أبتاه ضيعت الأمانة. أمه مش عارفة هو اتأخر ليه، كسروا الباب دخلوا لقت ابنها ميت عاري قدام موقع إباحي. يا للفضيحة. متى يفيق النائمون؟ متى يفيق النائمون؟ نداء شهداؤنا بين المقابر يهمسون. كم يراك الله عاصيا حريصا على الدنيا وللموت ناسيا. أنسيت لقاء الله واللحد والثرى ويوما عبوسا تشيب فيه النواصية. لو أن المرء لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. ولو أن الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله حيا وباقيا. لكنها تفنى ويفنى نعيمها وتبقى الذنوب والمعاصي كما هي. تبقى الذنوب والمعاصي كما هي.